2, 1. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. عالجرح لا تحط ملح، رشة كمون واعطيها فوق الرشي عصرة ليمون. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. عالكوميدي شيل. هالدنيا بفنونة وجنونة، عالدي رشرشتي رشد العونة، كل ليلة عالشاش يلاقونا، تحلى بكمون وليمونة. يا ولو الله الله، معنا بتتعلم الجنون، بتنعنش على الكمون، وبتبيع بقشرة ليمون. الله الله، قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر عالكوميديا نيشان. كمون وليمون. ها؟ كمون وليمون. ها؟ يسلموا حجيجو. الله يسلمك. ما في خيار؟ ولا بتاخذي بندورة؟ اهلا وسهلا، اهلا استاذ، يا مرحبا، اهلا استاذ. Hello, how do you do? واجنبي لك اهلا استاذ، تفضلوا سيدي تفضلوا، يا مرحبا يا مرحبا، صار لهم زمان الاجانب ما اجوا لعنا. Thank you very much. Thank تفضل استاذ وراي، تفضل وراي. شوف استاذ، شايف النافوره؟ Thank you, thank سطل you. زريعه، شايفه؟ Thank you. يا مرحبا، اهلا استاذ. استاذ، وهي الطاوله خصيصا للاجانب. Thank you. يا مرحبا، تفضلوا سيدنا، تفضلوا، اهلا بتاج راسي. Okay. تفضلوا تفضلوا تاج Thank you. راسي، يا مرحبا. Thank you. تاج راسي، اهلا. يلا دقة تاج راسي معك انا. اهلا وسهلا تاج راسي. No, no, I تاج راسي دقيقة واحدة. ما في خيار؟ ما في حمضي؟ لك لا يا استاذ، لا يا استاذ. What do you have? What do you have? I want to eat. I am hungry. I don't have time. I have to go. You have menu. لك Menu. تاج راسي شرب. Okay. لك شرب، نحن عندنا كل شيء هون. Okay. شو؟ Thank you. Thank you. شقف، كباب، سلطة، مشاوي. This is Arabic menu. I don't understand Arabic. I want English menu. Do you have English menu? والله ما عندنا غير هيك، هدول هن، هذا هو، هذا هو. طول بالك، طول بالك تاج راسي، طول بالك. Oh, what is this? This one, that one, that one, that one. What? بالك عم تبحلق وتطلع، ديري وجهك انت، سكر يلا. Thank you very much. دير وجهك، الله يدير وجهك. Thank you, thank you. مش نحن عم معلش ها. Oh, oh, حبيبي، oh, yeah. Thank you. Yes. What's that? بدك؟ Oh, thank you very much. لا والله لا ما يطلع عليه حلال مطرح وكان بفصل منه 4 ونص كيلو. Oh, thank you very much. لا لا لا، قول لي تاكلوا ايه؟ عم ناكل لك انا لسان فيه تاكلوا. Oh, that one, yes, that one, that one. يا عم يطلبك ضاغط عينك على هي الخيارة. No, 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 yes, this one, this one, this one. هنا هي. Yes, yes, yes. هاي. Yes. What is this? This is هاي جبنة ها. Oh, I want. Yes, yes, I want جبنة. انا جبنه this is. لا اخي جبنه هاي، شو بدك تعلمني Oh, على this is, yes, this is جبنة. جبنه هي لك. يا بني ادم بس ما تعمل لك this is هاي this. لك انا مقضي عمري بجنيفيا، ما بتعرف انت. Yes, yes. حبيبي قال لك جبنه، جبنه هي هي، هي هي جبنه. لك this is يا بني ادم، ما هي جبنه. روحي هي جبنه. شو استاذي جبنه؟ Yes, please. I want جبنة. هلا كلك جاي من عند بيكهام على جبنه. Thank you very much. الصبح لهلا Yes, على بيكهام. جبنه. Yes, شو بيكهام. الشغلة هاي؟ تضربوا بيكهام. انتوا والشغله. بيكهام, yes. جايين من الصبح لهلا على جبنه. بيكهام. Stupid. Stupid. بيكهام. تاكل عطون؟ Thank you. بيكهام. مين قد بيكهام؟ اهلا وسهلا، اهلا اهلا اهلا. اهلين تاج راسي. Thank you very much. اهلين تاج راسي، يا مرحبا. هي جبنه يا تاج راسي. Thank you. تفضلوا تفضلوا، صحة Amazing. وهنا. Thank you. على راسي تاج Thank you. راسي. جاب لك ال this is؟ Oh. Oh yeah, cheese. Yes, yes. جبنة. لك مو cheese، this is. Thank you very much. Yes. هذا بهيم انت بالاجنبي، على اساس انت مقضي عمرك باجنبيا. Oh, thank you. Yes, yes. لا جبنة. تاكلوا تاكلوا، لك عم ناكل لك أجنبي. هذا اسمه this is. جبنة. Yes, this is جبنة. Thank you very much. ايه على كبر هيك بمشي حالك على كبر، شوي شوي بتطلع معك. اولى. Oh, thank you very much. Yes. اولى اولى. Thank you. بيكهام. Thank you. ايه Please, I want to eat. I don't have time. Okay, thank you. اسمها this is. Oh yeah, بيكهام. Thank you. Thank you. بيكهام اسمها. Thank you. كل كل عم تاكل؟ Stupid. كلي تجي بندورة تغذي، لا تطلع لك. بيكهام. اللي عم يضربك انت وبيكهام. Thank you. هيك المال ابوك؟ Thank you very much. لك ايه عم ناكل والله عم ناكل، عم قول تاكلوا. Thank you. ما على صحة وهنا. ساعة بطعميكي ما بطعمي طعمينا، انا عم بدفع. كابتن. ايوه Please. أيوة، على راسي على راسي. يا هلا اهلا مستر، اهلا مستر، ان شاء الله عجبتك مستر. That was wonderful. Thank you very much. لك على Check, check راسي. please. Check. هلا هلا قبل الشيك وقبل المصاري تاج راسي، يا روحي يا روحي، بدك تسلمني قبل الكل على بيكهام. Oh, yeah. بيكهام. Yes, بيكهام. Yes. قل له من سوريا في واحد بيسلم عليه. بيكهام. Yes. Money, money. لك no money. لا يا استاذ، مشان بيكهام نحن ما بدنا. No money. لا، no money. بيكهام. بيكهام is my friend. لك على راسي. Yes. ها Oh, على بيكهام. راسي. لا يا بيكهام. استاذ، لا يا Thank you. استاذ. Thank you. على راسي على Thank you very راسي. much. اهلا بيكهام. بالمستر، اهلا بيكهام. بالمستر. يا مرحبا، سلم لي على بيكهام Yes, استاذ. بيكهام. بيكهام. على راسي على راسي. يا مرحبا. روحي انت طالع. لك يا ريم، انا كم مرة قلت لك انه نهاية علاقتكم الطلاق؟ شو بدي اعمل؟ هذا اللي صار. اهلين بعمي ابو سعيد وزلمه. اهلا وسهلا. اهلين بتاج راسي. شو بتحبوا تشربوا تاج راسي؟ ايوه على راسي كنار، شوي بس لشوف مستر جبنه وبرجع على. يلا على راسي كنار. ايه مستر جبنه. Hello. Hello بيكهام، how are you? ايه شو جيب لك جبنه ولا شوي ثانية تريح لك شوي؟ Oh, no, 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 no جبنة today. No, no جبنة. اخي رح جيب لك الجبنة مع شوية زبدة مع شوية زيتون مع خبزه، شو بدك لحتى اساوي لها؟ No, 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 please, you don't understand. I had too much جبنة, everyday جبنة, everyday جبنة. I have a problem in my stomach, so I want something else. No جبنة, please. مو على كيفك، رح جيب لك جبنه. You have English, but you don't have English menu. Can I see what do people eat here? لك اخي شوف شوف، خذ راحتك خذ راحتك، شوف. This one. دحين طلع قدامك والاخرة شوف. طولوا بقى، لا يا عمي ابو سعيد روق. Oh, okay, sorry. What is this? شو عم يحكي؟ لك عم يسألكم شو هاللي عم تاكلوه؟ لحمة حبيبي، خروفة. لحمة؟ لحمة. لحمة؟ ايه لحمة. Please, I want لحمة. لك احلى صحن لحمة لإلك. في شقة؟ No, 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 you don't understand. I want لحمة، لحمة. في كباب؟ لحمة، لحمة. في بالصينية؟ No, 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 لحمة، لحمة. فيها شرحات على عجين؟ You don't understand. لحمة. لك جننتني، في صفيحة بلبن. No, no, I want لحمة. لك في صفيحة ببندورة، جننتني، طلعت لي راسي بلا بندورة. لحمة. لا حول ولا قوة أخي، ما في لحمة، في جبنة. عجبك أهلا وسهلا، ما عجبك الله معك. شو هالبلوة اللي بليتني فيها؟ جبنة. جبنة ايوه. Thank you جبنة. روح لعد تجي على مطعمنا بالمرة، ها تضرب انت واللي جابها. جبنة. لحمة، لحمة، جبنة، بيكهام، جبنة، لحمة. لك قولي علي عليكم يا اولادي، لك اضرب انا عليكم. خلصنا بعدك سعاد، شو بكي؟ لسه اضرب عليكم يا اولادي وقولي عليكم يا اولادي، شو معهم اولادك؟ بكره بيكبروا بيصيروا شباب، غمضي عين فتحي عين بتلاقي رجال قدامك. عواد ما تبكي على اولادك اللي مو صايبهم شيء، ابكي على جوزك اللي مات باول عمره مثل الورده. طولي بالك مشان الله، تطولي بالك، صلي على النبي. لك اختي ما بصير تقولي هيك، حاجة تعملي هيك بحالك. انا حقها تقولوا مو زعلانة على جوزها اللي مات، زعلانة على اولادك اللي مو صايبهم شيء. وهذا اللي حارق قلبي، شو ذنبه الوش الحلو طبوشها لما الفصعونة هي، لما هذا يا عمري انا. وليش بقى؟ لأنه حيربيه رجال غريب غير أبوهم. يا سلام يا عيني، يا عيني شو طيب الفستق. حبيبي معلش طعميني فستقة. هي علينا، خدي امسكي هاي الحبة. يسلموا ايديك. اهلين. يا الله شو طيب. فعلا. طعميني وحدة ثانية. ما في داعي، ما في داعي، كل الفستق نفس الطعمة، كل الفستق نفس الطعمة. اهلين عمي ابو رياح، سلمنا على الوالد. اهلين وسهلين، الله معك. الو الو، مرحبا اخي، انت اللحام عزو؟ ايه عمي انا اللحام عزو، امرني. انا جارك دكتور اسامة. اهلين حكيم، اهلا وسهلا. اخي انت ليش عم بتقول للناس اني انا سافرت وعم بفتح العيادة؟ وانت ليش عم تقول للناس لا تاكلوا لحمه؟ العمى شو هالعالم هاي؟ بدنا نسترزق. حيدر. حاضر معلم. هات الفخدة. تفضل معلم. ايوه. الله سعيد، يلا ما تضرب بهالمنظر. يا مواشي. لك الله يلعن الساعة اللي طلعتك فيها على ظهري. ايه يلا الابر لشوف. يلا. هذا مو عمو ابو سعيد؟ محمد لك هذا ليش راكبه لحومد يا هذا قالوا عليه مصاري، يعني لحن الركب يا حمار انا وياك. ايش اساوي هلا؟ يعني هروب يا حمار، هروب، روح هروب. يا تركبني، لا لا انا ما رايح. فوت فوت. يلا لك يلا. توبة والله توبة. مرحبا يا الله يعمل الكل جاي. ابو سعيد. عبد القادر. ها مريم ها؟ قوم طعمي البكرات يا عبد القادر. ماني قادر ماني قادر. عبد القادر يا عبد القادر. ها؟ قوم اسقي الزرعات يا عبد القادر. ماني قادر ماني قادر. عبد القادر يا عبد القادر. مريم ها؟ قوم قوم على الاكل يا عبد القادر. ها؟ ها؟ يا عونة الله أني هسه قادر. مريم حطي لي زيتون. تفضلي مدام ارتاحي. والحمد لله وضع الجنين كثير منيح مثل ما شفناه على الايكو. الحمد لله يا دكتور، طمنتني الله يطمنك. دكتور بقدر اطلب منك خدمة؟ مريني. هلا هذا الجهاز اللي مثل التلفزيون بيقدر يكشف كل شيء، الشغلات المغطايه المغلفه؟ هيك شيء تقريبا. لان معي هالعلبتين وما عليهم لزقات، مو عرفانه فاصوليا او بازيلا. هلا جوزي ما بيحب الفاصوليا، فان شاء الله يطلعوا بازيلا. الله يخليك يا دكتور اذا بتريد، والله لو مو مضطرة ما بقول لك، فحص لي اياهم. لك شو هالحكي اللي عم تحكيه انت؟ شغل لك الايكو مشان فاصوليا وبازيلا وبركي طلعت فول مدمس. شو شايفتيني فاتح هون انا؟ شو هالحكي هذا عم تحكيه؟ لك والله رح افحص لها بركي بيطلعوا فول مدمس، بس هيك نكاية بجوزها. شو حلوة مال الله يا انسه، ان شاء الله بتضلي صبية على طول ما بتكبري ما بتختيري. الهي يا رب لا بجحد وشك، على حب النبي. الله يوفقك، اخي لك امك، الله يعزك، الله يعلي لك اياها. ايه بس ليش طحني؟ بصراحة يعني إذا بدي أحكي لك هلا، بصراحة اليوم الحمد لله العالم رايحة جاية هيك، في واحد هيك على طول اسمه أبو حروز هيك بسبار الكبس دائما كل يوم بيعطينا هيك، عم اليوم الله كارمه عطينا 25، والثاني والثالث والأولاد وهون وهون، الحمد لله الله كارمنا، إن لحقنا نفتح فرع ثاني. شو فكرة؟ عجبتك؟ شو رأيك تشتغلي معنا؟ أنت صبية حلوة، بحطك بأبو رمانة وأنا بقعد بباب الجامية، أنت بتقبضي يورو ودولار وانا بقبض عشرات وخمسات بلملمون، كل يوم انت بتجي بصرف لك اياهم. ايدك على 50 ورقة. شو 50 ورقة؟ لا تعيط، بدي اسألك سؤال. شو؟ هذا الصحن ليش حاطه مدور؟ شو بيعرفني؟ اي ولا حرامي، لا بس يعني ولا حرامي حرامي. العمى بقلبك، ما بتستحي على طولك؟ واحد مثلك هلا لازم يكون بالمدرسة مو بالسجن. والله انه كلامك مزبوط يا سيدي وعلى عيني وراسي. طالما مزبوط، ليش عم تسرق؟ يا سيدي الله وكيلك انا مالي حرامي. ولك شلون مانك حرامي؟ والقوا عليك القبض بالفيلا بالجرم المشهود، عم تسرق وقدامك كومة اغراض وبصماتك على طوبة الباب. لا يا سيدي، حد الله ما بيني وما بين قرش الحرام، بس انا هلا عم بشتغل محل ابي لانه مريض وتعبان وملحوش بالفرشة. بعدين ما بترضاها انت انه العالم تقول عني مغضوب وما طلع اشتغل شغل ابوه، فقلت لحالي اطلع يا هالولد وصيد هالصيده عند ابوك. مغضوب يا زهري؟ لا شو زهري سيدي، الله يخليك بوس ايدك مشان الله كل شيء الا زهري. الله يرضى عليك يا زهري، حتى الاولاد. تيم تيم يا روح تيم، شبك عيلة شبك. بسم الله الرحمن الرحيم، شفت لك كابوس. شو كابوس؟ بموت بالرعبة وبخوف. سلام قولا من رب الرحيم. شو شفت بهالكابوس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شفت لك حالي قاعدة ببيت كبير كبير، الله الكبير الله الكبير، وفي اوض كتير كتير. ايه؟ ونانرزنا نازلة من عيونها. ايه، وشفتي بحرة؟ في بحرة؟ في بحرة وعم تخدق خدق خدق. ايه، وفي عالم لابسة اسود فايتة وطالعة وطالعة وفايتة وكله على ايه. ايه طولي بالك، البكي فرج والسواد مراد، وهي البحرة اللي عم تخدق رزقة بدها تجينا، رزقة وبدها تطوفر. بس اللي مخوفني كنت انا بيناتهم لابسة اسود وكل العالم عم تقلي يا آيلا صرتي ارملة، وانا عم ببكي عم ببكي. عم تبكي وصرتي ارملة؟ ايه والله. آيلا. نعم. نامي روحي نامي نامي، الله لا يوفقك ترملت. ان شاء الله انا ولا انت تضربي انت وهيك كابوس. نعمة قالت ترملت. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشان. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشان. عالجرح لا تحط ملح، رشة كمون واعطيها فوق الرشة عصرة ليمون. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشان. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشان. على الكوميدي شيل. هالدنيا بفنونة وجنونة، عالدي رشرشتي رشد العونة، كل ليلة عالشاشة لاقونا، تحلى بكمون وليمونة. يا ولو الله الله، معنا بتتعلم الجنون، بتنعنش على الكمون، وبتبيع بقشرة ليمون. الله خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشانة. خلي قصتنا تغلي دراما دراما، ماني قادر على الكوميديا نيشانة. كمون.